كما شاهدتم مسرحية ديال حدائق الأسرار، هذا أعتقد العام ديالها الثاني. قدمنا عروض كثيرة في مختلف المدن المغربية، يعني تقريبا أكثر من 25 عرض مسرحي. مسرحية حاصلة على الجائزة الكبرى مهرجان قرطاج ديال سنة 2022. وأنا سعيد بحضور الجمهور، التفاعل ديالو مع المسرحية اللي عندها واحد الفرجة خاصة، حيت إلا لاحظتوا الأداء ديال الممثلين مختلف نوعا ما، فيه واحد الأداء داخلي، فيه اقتصاد في الأداء، وفيه يعني اللعب على سينمائيات جديدة. أنا ديما كاين لا ما كاينش غياب، عندي مسلسل، مجموعة من المسلسلات اللي باقا لم يتم بثها بعد في القناة الأولى أو الثانية، مثل هذه ترى يعود ديال محمد نصرات. عندي مسلسل جديد سميتو دار النساء إخراج سمية أقارب، وكاين هناك بعض الاقتراحات أخرى إن شاء الله. الله يحفظك، ميرسي.